واش صرا؟ هبطوا هبطوا تجوا تشوفوا السينما بلا دراهم. اطلق ديرها. صافون يصاوي الكيوه الفوق. اتستفوا كاع بالوحدة نضربها. هذه هي اخوتها، هذه اخرتها. تحاوزيني بنتك تكسر طاحت من الفيلو. يا دلك انتي وبنتك. انتايا تمشي معايا في الزنقة. خويا شرا طوموبيل جديدة هكا، روح ندي سهره نحوس انا وياها. المن هذه؟ هذه طوموبيلتي. اي والله. انا محلي بخرب البيت وبروح. ردي بالك ديري ثقة في وحده. بس عن مين عم تقصدي؟ العقارب اللي يدوروا في الدار. يي والعقارب. وخري وخري الله تشكر فيا. لا تشكر فيك، ما سمعتيش مليح. ال boss تاعي يا روتانا OK. هذا قفطان جزائري مخك يحبس. finalement ما عندكش شخصية. علاش ديما تظلميها؟ علاش واش دارت لك؟ الراجل ما يليقش تبيني له باللي تبغيه غير شوية. سامحني حبيبي، تأمرني بشي تاني؟ هبطي ديري لاش. اليوم طيبي وتفني. اش كاين؟ طلبت مني نطيب الماكلة انا ما بعرف. عمك هذا موش مشارعنا. ولا تحت محل نجيبو يعيش هنا معانا. تخصني مرأة عينيها خوضة. ها؟ موالف هو يطفي الضوء. زعما تخافي؟ كي ترمي روحك يا اقسم بالله غير نطبعك. شوفي عيني. نعم احب قدي. واش تحقي ثاني؟ لا راكي خايفة منا كش ما نديروك نهار الحنة، غير ما تخافيش. بكره علينا حنة. ها ها. لا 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 ابن عمي حبيبي كانه الف ليلة وليلة. ما راح تديها لهم على بالي، خموس عليك. بيناتنا نحبها. حبيبي تأبرني. حبيبي وينك وين بس هاي زي روحك. اسمعي قلبها وحكم ديال الخباط. واش صاير الفوق؟ شواله شدي شدي. ما تنساش تكتب على قبره هنا يرقد ورابح الذي احب ساره.